بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم هاد لا فيديو غادي نبداها بالشكر. دائما من لا يشكر الناس لا يشكر الله. غادي نبداها بالشكر الخاص والخالص من قلبي لجميع الناس اللي سانديني واللي كيعطيوني تشجيع كبير وكيدفعوا بيا للأمام، اللي هما المتتبعين الأوفياء والمتتبعات الوفيات. شكرا جزيلا لكم، وشكر خاص للقنوات اللي هي كنعتبرها أنا كبيرة وكتساندنا وساندتني. شكر كبير منهم كنذكر اللي هما دخلوا معايا في اللي شفتهم في التعاليق. مولات الماسك شيماء، فراشة اليوتيوب، تحية كبيرة ليك. وكنطلب من المتتبعين اللي معايا واللي قدام معايا وما كانوش مع مولات الماسك يهجموا عليها، عندها قناة رئيسية وقنوات احتياطية، يدخلوا عندها في القنوات كلهم. حنان بانوراما هي شكر خاص. كاين يوميات أحلام، كنشكرها بزاف، دخلت معايا في لا بروميير. ومرايا 24 حتى هما هجموا على هادو كاملين اللي معايا وما معاهمش يمشي عندهم. اما كنظن انا جل الناس اللي معايا اصلا جاوني من عند مرايا 24. شكرا جزيلا لك اخي الفاضل، شكرا. كاين جمال شانيل حتى هو دخل معايا وخلى لي تعليق، شكرا ليه بزاف. والناس اللي معايا وماشي معاه يمشيو عنده ويدعموه في القناه، لان راه القناه كتضرب له. ندوز للموضوع اليوم. 20 غشت اللي هي مناسبه وطنيه. هذه المناسبه اللي كانت في 1953 في 20 غشت، ملي الاحتلال الفرنسي او ذاك الوقيته كان الحمايه نفى الملك ديال المغرب اللي هو محمد السادس، نفاه لجزيره مدغشقر. والشعب ما عجبوش هذا الشيء طبعا، لانه كان متشبت بالملك ديالو، وكان الملك محمد الخامس اللي هو واحد الرمز ديال الكرامه ديال البلاد وديال الشعب المغربي اللي كان كيحماق عليه. استنكر الشعب كيفاش تجرأ هذا المحتل ياخذ لنا الرمز ديالنا، الرمز ديال الكرامه ديالنا، والرمز ديال بلادنا وديال وجودنا، وينفيه هكذايا. وانتفض واحد الانتفاضه كبيره، وكان ناض واحد الجهاد على جميع المستويات في المدن والقرى وفي جميع الانحاء ديال المغرب. وكان يعني واحد بشراسه ودفعوا، وكانت هي السبب ديال الاحتلال، نهايه انهاء الاحتلال. اذا ذاك الانتفاضه ديال الملك والشعب هي اللي بقات هذه المناسبه اللي هي ثوره الملك والشعب، واللي كتكون في 20 غشت. بهذه المناسبه الوطنيه غادي نتطرقوا لواحد الموضوع اليوم، نغيروا الموضوع ديال النضال ديالنا مع الاخت سميره. غدا هذا نوع من النضال. غادي نتكلموا على جيراننا اللي هما الجزائر، علاقتهم بينا وشنو واقع بيناتنا. وغادي نتكلموا على جارتين اخريتين اللي هي اسرائيل وفلسطين، شنو واقع بيناتهم. وغنديروا واحد المقارنه بسيطه، وغادي نشوفوا اوجه التشابه اوجه الاختلاف، وكيفاش كاين واحد الاختلاف اللي هو يثير الغرابه بيننا وبين جارتنا الجزائر الاخت الشقيقه. تحيه بعدا من هذا المنبر لجميع اشقائنا في الجزائر، لان احنا الشعوب مع بعضنا البعض حباب وخوت وخوا ما بينا عداوه، ما بيناتنا عداوه كما كنقولوا دائما. مرحبا بكم. غادي نتكلموا في البدايه على الجار بشكل عام، لان هادو جيران وهادو جيران. اذا الجار، المثل الشعبي المغربي كيقول اختار الجار قبل الدار، وهذا راه مهم بزاف. يعني ما معنى تختار الجار قبل الدار؟ انت غادي تكون حدا واحد الجار، الا كان الجار حسن الاخلاق وطيب، وغادي تكون واحد العشره طويله بيناتكم، وغادي يكون واحد حسن الجوار اللي هو جميل وتضامن وتعاون في بزاف المجالات، كيعود بالنفع على المنزلين. ولكن نهار كتاخذ شي منزل وكيكون جار حداك اللي هو قريب لك، الجار المباشر، وكيكون خبيث،
واحد فيهم كيكون خبيت، كيكون بحال شي مسمار في ظهرك او الم اللي ديما داير لك واحد شنو ما درتي حط عليك يجبدك يدابز معاك، علاش درتي هذه على هذا. عفوا السيد مخرج استسمح. عفوا نعود الى الموضوع. بالنسبه لهذا الجار، قلت جار السوء كيعمل لك واحد النقطه سوداء في حياتك. اذا ما خصوش نهائيا الانسان يختار واحد المنزل وحتى يسول ويشوف الجار كيفاش عامل. بالنسبه للدول نفس الشيء، بحال الاشخاص والمنازل بحال الدول. الدوله حتى هي كتكون اما طيبه ومزيانه على حسب المسير ديالها، واللي اللي هو طبعا اما الرئيس اما الملك، وكتكون خبيثه الا كان عاوتاني اللي مسيرها بداك الاخلاق. اذا الخلق ولا الصوره اللي كتمشي على واحد الدوله دائما كتكون هي الصوره ديال الاخلاق ديال مسيرين داك البلاد. بالنسبه للمثال ديال فلسطين واسرائيل، حنا كنعرفوا بان المشكل ديال الفلسطينيين مشكل الدول الإسلامية كلها والدول العربية، يعني الكل يساند القضية الفلسطينية. وواحد المشكل اللي كيحز في النفوس ديال العرب المسلمين قاطبة. ورغم ذلك عندما نشبت حرائق في إسرائيل، يعني كانوا على مدى عدة سنوات، غادي نذكر منها مثلا في 2010 كانت حرائق مهولة في إسرائيل، واقترحت عليهم السلطات الفلسطينية باش تدخل وتطفي معهم الحرائق، وفعلا استقبلوهم. طبعا ماشي الطائرات ولكن السيارات ديال الإطفاء، وفعلا دخلوا وساعدوهم في إطفاء النيران. في سنة 2016 نفس الشيء، نشبت حرائق كبيرة ودخلوا الفلسطينيين اللي اقترحوا انهم يطفئوا معهم الحرائق واستقبلوهم وقبلوهم وساعدوهم في اخماد النيران. مؤخرا من الاحد الماضي لحد الان في جبال القدس ناشبه واحد الحرائق اللي هي كبيره، وماشي فقط في هذا، لان ماشي غير في هذه المنطقه هذه، لانني انا ذكرتها حيت غادي ندوي على الفلسطينيين والاسرائيليين، ولكن الحرائق كاينه في بزاف ديال المناطق ديال العالم، لان شهر غشت ديال جميع السنوات كيكون هو الاكثر حراره، كتكون فيه الحراره اكثر ارتفاعا، وخصوصا هذه السنه هذه كان واحد الارتفاع مهول اللي علماء البيئه كيدقوا ناقوس الخطر من تقلبات في المناخ، تقلبات الخطيره جدا من فيضانات وامطار وزخات مطريه مهوله اللي كتعمل اضرار جسيمه في الفلاحه وفي الارواح وكل شيء، الى الجفاف والموجات ديال الحر اللي هي جد مرتفعه بسبب الاحتباس الحراري اللي سببه الانسان باياش بالانشطه ديالو الملوثه للبيئه، واللي كتعمل بالخصوص للهواء وتلوث الهواء. كيعمل لنا واحد الضباب اللي هو غازات سامه والغبار الى اخره، واحد المزيج من الملوثات اللي هي صلبه وغازيه، وكتعطينا ثقوب في الاوزون، وثقوب في الاوزون كتدخل الاشعه الفوق البنفسجيه، وكيوقع داك الارتفاع ديال درجه الحراره ديال الجو، وكتعطي هاد الاضطرابات المناخيه من تطرفات من الفيضانات حتى الحراره المفرطه. والحراره المفرطه كينتج عليها الحرائق. دابا العالم تقريبا باسره في حرائق، كاينه في اوروبا في عده دول، منها اليونان، منها كاينه في تركيا ايضا، كاينه في كما قلت في اسرائيل، كاينه في امريكا في عده ولايات، وكاينه في المغرب في مدينه شفشاون. اذا الحرائق، وكاينه في الجزائر، وكاينه في تونس. اذا الحرائق ماشي شي حاجه جديده، في شهر غشت كتكون هاد الحرائق كثيره بزاف متوقعه. يعني نرجع لكم للحريق اللي في الجبال ديال القدس. اذا من الاحد الماضي هي نشبه الحرائق. اقترحت السلطات الفلسطينيه بقياده محمود عباس على الدوله الاسرائيليه باش تساعدهم في اخماد الحرائق. فعلا تقبلوهم بصدر رحب ودخلوهم وساعدوهم. دخلت 4 ديال الاطقم وديال بالسيارات وساعدوهم في اطفاء واخماد النيران.
مع العلم ان الاطقم ديال الاسرائيليين كاينين 100 وساعدوهم ذاك الربعه. المهم وخرج وزير الدفاع وكذلك وزير الخارجيه ديال اسرائيل في الموقع ديال تويتر بواحد التغريده، كل واحد فيهم دار تغريده على حده. وزير الدفاع رفق داك التغريده ديالو بواحد الصوره فيها الصوره ديال السيارات ديال الاطفاء فلسطينيه اللي كتساهم في الاطفاء ديال النار، وعملوا واحد في داك التغريده واحد رساله الشكر لمحمود عباس اللي ارسل لهم هاد الفرق للاطفاء، مساعده في اطفاء النيران. دابا شوف المقارنه، يعني دولتين اللي هما الاعداء اللدودين لبعضهم البعض، وقبلوا باش يكون واحد المساعده على اطفاء النيران. رجعوا لينا حنا، عندنا الجيران ديالنا اللي هما الجزائر بقياده الجنرالات بيان سور. حنا ما كنهضروش على، لاننا كيبان لي الرؤساء ديال الجزائر مجرد بيادق، سو سون دي بيون في يد الجنرالات. يعني اللي مشي البلاد الحقيقه حقيقه هما الجنرالات، وعاملين واحد الانغلاق، منغلقين لا من تونس لا من الجزائر لا من تونس عفوا، لا من المغرب شرقا وغربا ولا من الجنوب. يعني من ناحيه الدول الافريقيه وموريتانيا عندهم حتى هي معها الحدود، كلهم منغلقين منهم وجابدين راسهم وسادين على راسهم، بحال داك الشخص اللي كيعادي الجيران كلهم ويسد عليه في الدار وما كيبغي يهضر مع حد، ما يتواصل مع حد، ما حتى شي حاجه. هاد الشخص هذا نهار يمرض ما يزوروا حد، نهار يبغي المساعده ما يساعدوا حد، ولا بغاو يساعدوه اصلا كيرفض. اذا كيكون واحد لو غوتيرمون، يعني واحد الانغلاق، واحد جاب راسو من هاد الناس كاملين. الجزائر عامله هكذاك، دايره هذا الانغلاق وقبضت الثروات من البترول. طبعا هي دوله غنيه، ما المفروض تكون غنيه بحال قطر ولا الامارات، عندهم البترول وعندهم الغاز الطبيعي وثروات اخرى، يعني ماشي موضوعنا الان باش نذكروا كل شيء. اذا هاد الثروات كتخول الشعب الجزائري باش يعيش غني، يعني يكون عندهم مستوى العيش مرتفع جدا، ومتوسط الدخل حتى هو جد مرتفع. بينما نلاحظ العكس، يعني الشعب الجزائري مطحون، مغلوب على امره، ازمه ديال التغذيه، مره الازمه في الزيت ما يلقاوش الزيت نهائيا، مره ما يلقاوش الدقيق، مره ما يلقاوش الحليب، يعني واحد المره البنان ما يعني عندهم بحال شي حاجه عمله نادره. المهم باختصار الازمه ديال الماء، وانا شفت في الازمه ديال الماء سولوا الرئيس ديال الجزائر عبد المجيد، قالوا له شنو في نظرك السبب ديال الازمه؟ قال لهم ايادي خارجيه. يعني هذاك المذيع قال كيقصدوا المروك، يعني المروك شنو غادي يدير لك هو في الماء؟ يطيح لك الشتاء ولا شنو يدير لك اللي هو حابس عليك الماء؟ كاين شي واد دايز عندك انت كدير منه الماء وجا قبطناه عليك المروك قبطوا عليك؟ ما هذا الرئيس الجزائر كيدير واحد الخرجات اللي هي غريبه مثيره للجدل. انا بعدا كيبان لي بانه ناقص عقل ولا ناقص ذكاء، ولا يعني من بداك الشكل ديال عقله ساهل باش الجنرالات اللي مسيرين الدوله يعملوه في يدهم بحال شي بيدق وبحال شي كراكيز، يحركوه بالخيوط كيف ما بغاو. من بعد فاش جات الحرائق المغرب، كان الملك محمد السادس نصره الله اقترح عليهم باش يساعدوهم في الإطفاء بالطائرات، ماشي عاد غير السيارات، بالطائرات. رفضوا المساعدة وما بغاوش، مع العلم أن الإسرائيليين قبلوا المساعدة الفلسطينيين. شوف المقاربة كيفاش دايرة، مقارنة غريبة جدا. رفضوا لنا بحال لا تقول هادوك الفلسطيني وإسرائيل الدين ما كيجمعهمش، اللغة ما كتجمعهمش، العرق ما كيجمعهمش، الأصول ما كتجمعهمش. يعني كاين واحد، وهذاك مستعمر وهذاك محتل، يعني واحد الاختلافات كبيرة، ومع ذلك قبلوا المساعدة. احنا حتى شي عداوة ما عندنا مع الإخوان في الجزائر، مع الدولة، يعني الدولتين ما عندهمش عداوة مع بعضهم البعض، يعني لا هو استعمار ولا حتى شي حاجة، بالعكس
فاش حنا خدينا الاستقلال هما كانوا باقيين مستعمرين في وجدة، كانوا كيدوزوا العيالات والرجال وكيدخلوا للجزائر ويدخلوا السلاح ويساعدوهم في المقاومة ديالهم لفرنسا، حتى بقاو كيقاوموا معهم حتى خداو الاستقلال. يعني كان الشعوب مع بعضهم بيناتنا نسوبيه، يعني كنتناسبوا معهم. انا شخصيا اللي كنهضر معكم الزوجه ديال الابن ديالي جزائريه، يعني معنا شاركين الوليدات وكل شيء معهم، يعني شاركين نسوبيه. كاين بزاف ديال النسوبيات، ماشي هذه انا غير مثال. شاركين معهم الوليدات وكل شيء، مشاركين اللغه، اللهجه كتشابه بزاف، شاركين معهم العادات والتقاليد كيتشابهوا، شاركين معهم الدين، كلنا ندين بالاسلام. يعني واحد الاشياء اللي بحال تقول بلاد واحد. ورغم ذلك الجنرالات عاملين هاد الحدود، ديما سادين الحدود من 1994 وهاد الحدود مسدوده ما بغاوش يحلوها. المغرب دائما كيقترح عليهم فتح الحدود وكيرفضوا. علاش؟ لانه كيدعم جبهه البوليزاريو اللي هي يعني واحد الحفنه ديال البشر وجالسين في الصحراء، وبلاص ما الجنرالات يشوفوا البلاد ديالهم ويشوفوا الناس الفقراء، يشوفوا كيفاش يصرفوا عليهم الفلوس اللي هي من حقهم ديال البترول والغاز الطبيعي، كيصرفوها على البوليزاريو. وكل ما الشعب انتفض وناض وقال هذا الشيء اللهم ان هذا منكر، وكيبقى كتنوض احتجاجات وكتنوض واحد الثوره عليهم، وهذا كيرجعوا هما كيحولوا هاد الاهتمام ديال الشعب بالمشكل اللي كاين داخلي، وكينوضوا يفتعلوا شي مشكله معنا حنا، بحال المشكله الاخيره اللي رسلوا داك ابراهيم الرخيص ولا غالي ولا سميت بابا الرخيص، هو اللي صافتوه بهويه مزوره لاسبانيا يتعالج، والمغرب عرف كشف المؤامره الى اخره. هنا المشكل بيننا وبين اسبانيا وبينهم. علاش؟ لان كان عندهم حراك في الجزائر، والقبائل ديال تيزي وزو ما راضياش على هاد الهيمنه والسيطره ديال الجنرالات على الخيرات ديال البلاد، وعلى المشاكل اللي كاينه في البلاد، وعلى الاستبداد والظلم اللي كيمارسوه في حق الشعب الجزائري. ومنين هما شافوا هذا الشيء هذا قالوا اش غادي نديروا؟ راه نديروا مشكله بعيده باش الراي العام يتجه لهذه المشكله اللي هي السند اللي كيعطيوه البوليزاريو، ويخليو يعني يصرفوا النظر على المشاكل اللي كاينه في البلاد، وعلى داك قله الماء وقله الزيت والى اخره، والمواد الغذائيه والقمع والى اخره. اذا شنو قالت اخر اعجوبه اللي قالت الدوله يعني جنرالات الجزائر؟ شنو قالوا باللي هاد الحرائق اللي كاينه في القمم ديال القبائل عندها يعني هما عملوا بان يعني شاروا بالاصابع الاتهام لجوج ديال المنظمات، جوج ديال الجماعات، جماعه رشاد الاسلاميه ومنظمات او جماعات الماك MAK اللي هي موفمون دو لوتو ديتيرميناسيون دو لا كابيلي، يعني الحركه ديال تقرير المصير ديال القبائل، ديال منطقه القبائل. هادو بجوج شاروا لهم الاصابع، مع العلم ان هاد منظمه الماك او جماعه الماك هي مؤسسه في 2001. من 2001 وهي كاينه، ما كانوش كيقولوا بانها منظمه ارهابيه. وحاليا مني اشاروا باصابع الاتهام لهاد المنظمات بجوج، نعتوهما بالارهابيتين، جماعتين ارهابيتين، وقالوا باللي هما السبب في هاد الحرائق، وبان الماك عندها واحد الدعم من المغرب، مروك كما كيقولوا، واسرائيل. يعني هادو ما كيقولوش اسرائيل والكيان الصهيوني، زعما هادو بجوج كيدعموا هاد الماك باش هما داروا هاد الحرائق. انا بغيت غير نفهم، بالنسبه للماك هي واحد الجماعه اللي انتفضت على الاستبداد والظلم ديال هاد الجنرالات، ومن حقها لان فعلا هادشي اللي كاين، وقالت باللي خصنا حكم ذاتي طبعا تحت الاماره ديال الجزائر. يعني ما باغينش داك الاستقلال 100%، يعني الحكم الذاتي. قالوا لهم يعني هاد المنظمه هذه هي
كتقول باللي خصني نستقل، يعني خص المنطقه ديال تيزي وزو القبائل كاملين خصها تكون منطقه امنه وسلميه وسالمه وهانيه. كيفاش هما غادي يطلبوا واحد تقرير المصير وفي نفس الوقت ينوضوا يديروا 50 حريق في التلال ديال جبال تيزي وزو؟ يعني كيفاش حنا واحد المنطقه مثلا باغيينها تكون فيها استقلال ذاتي، تقرير مصير وغنعيشوا فيها، ونوضوا نحرقوها ونديروا فيها حرائق؟ هذا الشيء ماشي منطقي وما كيقبلوش العقل. يعني خص الانسان يكون طفل صغير ولا ما عرف شنو باش يثق بهذا الشيء. كيفاش داير؟ حنا غادي واحد المنطقه باغيين نعملوا فيها دوله، من المفروض خصها تكون امنه ونحميوها وننميوها. كيفاش نحرقوها؟ ملي غنحرقوها راه تحرقت الغابات، الثروات البيولوجيه من حيوانات ونباتات، كلشي تحرق، الاشجار اللي تما كلشي مشى بالثروات الحيوانيه وكلشي اللي فيها. البشر كاين اكثر من ازيد من 90 شخص اللي ماتوا. كاين المحاصيل الفلاحيه، كاين الحيوانات الداجنه اللي كيربيو داك الناس، كلشي مات. على كيفاش هادو شنو غادي ينوضوا يحرقوا داك المنطقه بيديهم؟ من بعد اش غادي يديروا تقرير المصير فايش في منطقه محروقه كلها؟ شنو غادي يحكموا؟ حتى الحيوانات اللي غادي يحكموهم راه هما تقتلوا في الحريق، لان كاين مئات الهكتارات اللي تحرقوا. ما عرفتش بالضبط شحال، منطقه كبيره بزاف. هاد الشيء راه ماشي منطقي. اذا هاد الجنرالات ديال الجزائر، هاد الاتهام ديالهم اللي شاروا به بان المغرب عنده دخل، ما يقولوش حتى الطفل الصغير. وحنا عندنا الحرائق في شفشاون، علاش ما قلناش الجنرالات الجزائر هما اللي دسوا لنا شي شخص ودار لنا الحرائق؟ والحرائق اللي في العالم، اللي في اليونان، اللي في تركيا، واللي في اسرائيل، واللي في امريكا، وهذا كلهم المغرب، وفي اسبانيا المغرب اللي دارهم هاد الحرائق. انا ما عرفتش، انا بقى لهاد الرئيس ديال الجزائر بقى له غير شي نهار شي مرات تحرق لها الطنجره في دارها، تكون كطيب الغدا وتحرق، ويقول ايادي خفيه من المروك هما اللي حرقوا هاد الطنجره. انا هادشي اللي بقى بان لي يقدر يقول، لانه كيقول واحد الافكار بليده جدا ما كتبينش بان عنده واحد المستوى ديال الذكاء. كان غير يزوق ويقاد من هنا ومن هنا ويدير لها الحيتيات ويبينها شي شويه جايه منطقيه، يقدر يتيقها البعض. ما هادشي اللي كيقول راه لا اساس له من الصحه، ولا يمت لي الحقيقه، ولا يمت للحقيقه بصله. اذا نشوفوا هنايا هادوك الطواقم ديال الاطفاء اللي كانوا في اسرائيل، اللي هما فلسطينيين، قالوا بان الهدف ديالنا علاش كنطفيو وكنضمنوا نديروا يد في يد هو اننا كنضمنوا التبادل وانقاذ ارواح الناس. هذه هي المصلحه المشتركه بيناتنا جميعا. وحتى ان رجال الاطفاء من الجهتين، من الدولتين، كيكون هدفهم اخماد النيران طبعا، وعتق الارواح والفونا والفلورا، يعني النباتات والحيوانات. ولا داعي للنظر الى هذا الموقف من منظور الدين او العرق او العشيره او الانتماء او اي شيء اخر، او اللغه او يعني المحايده تامه، يعني الحياد التام. كل واحد كينقذ الارواح البشريه، هذا هو اللي كيكون جمعهم مع بعضهم البعض. مع العلم انني ما شرتش قبيله بان طواقم ديال الاطفاء ديال فلسطين مع اسرائيل، دوله اسرائيل، كنظموا دائما دورات تدريبيه مشتركه بيناتهم. بحال وحده كانت في 2019 اللي الفرق ديال البلدين شاركوا فيها، وكانت 10 تدريبات في نفس السنه. هنا غادي نرجع لحركات الماك. شنو قالت في هاد منين تشارت لها اصابع الاتهام من طرف الجنرالات؟ عفوا. إذن دعت حركة استقلال منطقة القبائل اللي هي الماك المعارضة الأربعاء إلى إجراء تحقيق دولي في الحرائق التي تجتاز الجزائر. يعني هذه المنظمة طالبت المنظمات الدولية، مجلس الأمن الاتحاد الأوروبي، الاتحادين الأوروبي والإفريقي، طالبتهم بإجراء تحقيق في جوج الحاجات، في الحريق وفي جريمة قتل وإحراق جمال بن اسماعيل اللي حرقوه حي
حيث اتهموه بأنه هو السبب في إشعال الحرائق وبأنه مدسوس من طرف المغاربة. طبعا هذا شنو على حد قولهم. إذا هي طالبت باش يتجرى تحقيق في منطقة القبائل، نافية أي مسؤولية لها في هذه الكوارث، وتشير بأصابع الاتهام، العكس هي اللي شارت بأصابع الاتهام إلى الجنرالات يعني السلطات الجزائرية، حيث رفض الناطق الرسمي باسم حركة استقلال منطقة القبائل اتهامات القادة الجزائريين بأن ماك الواقفة وراء الحرائق التي أودت بحياة 90 شخصا أو يزيد، يعني هذا على الأقل، وطبعا منهم أكثر من 28 جندي. وتابع بأن الحركة هي منظمة سلمية وأن الدولة الجزائرية وحدها تعتبرها إرهابية لأنها تنتقد تصرفات النظام. هذا هو المشكل ديالها، تنتقد تصرفات النظام، إذن إرهابية. وتؤكد منظمة ماك بأن الحرائق هي جزء من مخطط ومؤامرة حيكت بكل عناية من قبل الجنرالات لإخماد الحراك، لأن الأمر يتعلق ب50 حريق. سمعوا معايا مزيان، 50 حريق، وفي نفس الوقت يعني في لو ميم مومون تشعلوا الحرائق في 50 بلاصة في نفس الوقت، وهما قمم ديال الجبال باش يسهل داك الرياح تسهل انها تنقل الحرائق مع الاشجار الكثيفه نحو المنحدرات، ويبقاو داك الحرائق صعيب انها تطفى. وهاد الجنرالات انا كنظن هما اللي شعلوا هاد الحرائق، هما اللي داروا هاد الشيء كله، وشاعلين حرائق وفتن داخل البلاد، يعني دايرين واحد الروينه وجاعلين داك البلاد فقيره جدا ومتاخره وكل شيء على جميع المستويات، وهي من المفروض عندها مؤهلات باش تكون من اغنى الدول. اذا هاد الجنرالات ما عرفناش فين غادي يوصلوا معنا، وكنكتفي بهذا القدر. شكرا جزيلا لتتبعكم، والى اللقاء في موضوع قادم ان شاء الله. مع السلامه.